अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूँ अनीशा नुमान और आप देख रहे हैं आज के इस्लाम। خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد القولين والثقلين محمد الفريقين من أرب ومن أجم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Thanks for watching my video.